مرحبا بكم أصدقائي، وتتمة على الفيديوهات السابقة. إذا قلنا خصنا لي دوني، قلنا مثلا لو بي، هنا لو بي هو لا ديستونس من هنا حتى لهنا، وعندنا دي قلنا لا ديستونس من راس هنا ديال لا بوتر حتى لي زارماتور طوندو، عاوتاني من دي بريم من راس ديال لا بوتر حتى لي زارماتور كومبريمي. و اف سي 28 هي لا اف سي 28 هي لا ريزيستونس على كومبريسيون. وعندنا اف او هي لا ليميت الاستيك ديال لاسيي. و اش لا ديستونس من راس ديال لابوتر حتى راس ديال لابوتر هنا. دونك باش نكالكوليو لو فيراياج، دونك pour calculer le ferraillage خاصنا نكالكوليو لو مي. هاد لو مي كنكالكوليه اترافيغ، خاصنا نعرفو شنو هو لو مومون. هاد لو مومون راه مهم، هو اللي خاصنا نكالكوليو، هو المهم. اهم حاجه باش تكالكولي الفيراياج خاصك تعرف كيفاش تكالكولي لو مومون، ومهم جدا. وعاد كديفيزي باغ بي، كما بي فوا دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون. دونك باش نعرفوا اشنا هو لو مومون كيفاش غنخرجوه، مثلا هنا عندنا اون بوتر كي ايزوستاتيك سور دو زابوي، اذا هي انها شارجي. دونك لا بغينا نعرفوا لو مومون ماكسيمال ديالها، هاد لو مومون ماكسيمال خاصنا نكالكوليو ان لو مومون ماكسيمال ايتيغال ا بي، بي هي لا شارج اللي على لا بوتر، فوا ال هي كما قلنا انها هي لا ديستونس. ال هي لا ديستونس اونتر لا بوتر من هنا حتى لهنا، ال كاري سور 8. دونك لا بغينا نكالكوليو لو مومون ماكسيمال هي بي فوا ال كاري سور 8. وبهداك لو مومون ماكسيمال هو باش غنخرجو لو فيراياج، غيساعدنا في لو فيراياج. شنو نقول فيراياج؟ دونك هنا قلنا ان لو مومون ماكسيمال مثلا عندنا اون بوتر ايزوستاتيك كيكون في لو ميليو، لو مومون ماكسيمال هو بيه باش غنساعدنا باش نلقاو لو ديمونسيونمون دو فيراياج. اذا مثلا اذا كانت عندنا اون كونسول مثلا ابوي، عندنا اون ابوي وعندنا اون بوتر هنا اون كونسول، اذا لو مومون ماكسيمول ديالها غيكون في الراس ديال لابوي هنا كما كنشوفوا هنا، غيكون في الراس ديال لابوي. وبهداك لو مومون ماكسيمال ديالها باش غنفيرايو، باش غيساعدنا باش نلقاو لو فيراياج، حيت لو مومون غيساعدنا يساعدنا في الكالكول ديال الفيراياج. دونك pour calculer on doit calculer mu. هاد لو mu égal لو مومون. لو مومون هو اللي قلنا خصنا نلقاوه سور لو بي. بي كما قلنا هنا لو بي هو اللي كنشوفو دابا هنا في الشكل، وايضا فوا لو دي كاري. دي كاري قلنا من راس ديال لا بودر حتى لي زارماتور طوندو، دي كاري فوا لا كونترانت دو بيتون. دونك لا كونترانت دو بيتون كما قلنا ها هي كتبتها هنا، لو كونترانت دو بيتون خاصها تكون ميغا باسكال ايكال 0.85 فوا اف سي 28 لا ريزيستونس على كومبريسيون اللي كتعطى غالبا كتكون 25 ميغا باسكال. المهم حسب البروجي وحسب خاص تعرف اشنو اف سي 28 شحال كتساوي عندك سور لا كوفيسيون دو بيتون اللي كتساوي 1.5. دونك خاصنا اول حاجه ترد بالك في خاصك تعرف ان المومون راه بميغا نيوتن. دونك حيت هنا لا كونترانت دو كومبريسيون، لا كونترانت دو بيتون راه بميغا باسكال، دونك لو مومون خاصو يكون ميغا نيوتن. دونك خاصك تحدي مع التحويل.
دونك انا قلنا هنا عطيتكم واحد هنا 1 طن ايتيكال 0.01 ميغا نيوتن. دونك ضروري دير التحويل، الا كانت عندك بالطن تحولها لميغا نيوتن، الا كانت عندك بالكيلوغرام خصك تحولها لطن وتحولها لميغا نيوتن. المهم ضروري تحدي مع الوحدات. دونك هنا قلنا ان لا كونترانت دو بيتون راه بميغا باسكال، دونك لا مومون راه ميغا نيوتن. ضروري خصك تحدي مع الوحدات باش ما تغلطش باش ما تغلطش. دونك ملي كنحسبوا هاد مي كنقارنوها بمي ار. هاد مي ار هي ان كما كنشوفوا هنا مي ار ايتيكال ا زيرو. كيفاش كنحسبوها؟ هي ان مي ار كنحسبوها 0.8 فوا الفا ار عامل واحد موان 0.4 فوا الفا ار. والفا ار كنحسبوها 3.5 في 10 أس ناقص 3 على 3.5 في 10 أس ناقص 3 بلس إبسيلون أو. دونك بصفة عامة حنا إذا خدمتي لا ليميت إلاستيك اف او ديال 400 ميغا باسكال راه يو ار ايتيكال 0.391. إلا خدمتي ب اف او ديال 500 ميغا باسكال راه مي ار ايتيكال 0.372. وغالبا كنخدمو ب ديال 500 ميغا باسكال ديال او اديرون يو ار كتساوي 0.372 ميغا باس يو ار كتساوي 0.372. دونك إذا كانت عندنا مي إي انفيريور أو إيكال أ مي ار راحني غالبا كنكونو في لو بيفو أ. وإذا كانت مي إي سوبيريور أ مي ار راحني كنكونو في لو بيفو بي. دونك إذا كانت عندنا مي إي انفيريور أو إيكال أ مي ار راحني قلنا أنه غنكونو في بيفو أ. و لو بيفو أ راه هو qui correspondant à un allongement maximal, des aciers tendus, un allongement maximal à des aciers tendus, Donc les aciers هنا في les pivots A خاص يخدموا مزيان. Donc les aciers tendus خاص يخدموا مزيان. L'objectif هو نخدموا les sections au maximum. Et dont le pivot B correspond à un raccourcissement maxi de béton comprimé. Ou correspondant à un raccourcissement maximal de béton comprimé. Maintenant, on a une poutre qui est chargée, elle a des charges. Il y a une poutre, elle a des charges كما كنشوفوا هنا. اش كيطرى لهاد لابوتر؟ كنلاحظوا انها يسفليشي، انها غتفليشي لينا كما كنشوفوا هنا يسفليشي. دونك هنا من لابوتر ملي كتفليشي هنا كنلاحظوا ان لتحت هنا كيطرى انا لونجمون، كيطرى واحد لا لونجمون هنا، ان لابوتر هنا يسوفي سيغ. هنا كطرى فيه اون تراكسيون، كطرى لا تراكسيون. دونك هنا لابوتر هنا يسوفي سيغ. وفي الفوق هنا يسو كومبريم، كتكومبريما هنا لابوتر كي بحال هنا كتقعر في هاد البلاصه يسو كومبريم. دونك هنا كنلاحظوا ان لابوتر كتقسم على جوج، كنلاحظوا ان لتحت كيطرى اون تراكسيون، الفوق كطرى لا كومبريسيون فوق. دونك هنا لتحت قلنا كطرى اون تراكسيون يا انا لونجمون. دونك هنا علاش كنديرو في لابوتر، هنا عندنا في لابوتر كنديرو لي زارماتور لتحت كما كنشوفوا هنا. بما كنعرفوا ان لو بيطون هو راني في التراكسيون، ما كيخدمش مزيان في التراكسيون، كيخدم في لا كومبريسيون مزيان. دونك في لا تراكسيون هنا باش نساعدو لو بيطون باش ما يتفشيراش لينا كنديرو في التحت هنا، كنديرو هنا في التحت كنديرو لي زارماتور طوندو.
حيت هنا البيطون باش يخدم لنا مزيان يخدم لنا مزيان دون لا تراكسيون كنديرو لي زارماتور هنا. دونك هنا وبالنسبه لا بارتي سوبيريور كندير ما كنديروش لي زارماتور، غير كنديرو دي زارماتور دو ديباناج لان هنا لو بيطون في الفوق كيخدم على كومبريسيون مزيان، ولكن كنديرو غير في التحت باش يشد في حال التراكسيون، حيت البيطون ما كيخدمش مزيان في التراكسيون كنديرو لي زارماتور في التحت. الفوق كنديرو دي زارماتور دو ديباناج، كنديرو لي زارماتور ديال اشويت. دونك في حالة إذا كنستعملو لي زارماتور كومبريمي، في حالة إذا كان في هاد الحالة كيخدم توتالمون il y a un raccourcissement maximal de béton comprimé بحال dans le pivot B. donc في هاد الحالة dans le pivot B le pivot B correspondant à un raccourcissement maximal de béton comprimé. هنا في هاد الحالة غنستعملو les bétons غنستعملو les aciers supérieurs، les aciers supérieurs. Donc هنا في les armatures supérieures هنا correspond à un raccourcissement maximal de béton comprimé اللي كيكون ما خصوش يتجاوز 3.5 pour 1000. إذا كنستنتجو أنه لي زاسي كومبريمي ملي كيوصل في هاد الحالة هنا ملي كنقولو أن هي ان راكورسيسمون ماكسيمال، في هاديك الحالة غنحتاجو هاد لي زارماتور كومبريمي اللي خاصنا نحسبوهم دونك ملي كنحسبو مي ديالنا، ملي كنحسبو المي ملي كنلقاو لا مومون وهداك الشيء كنحسبو مي، كنقارنو مي افيك مي ار. دونك ملي كتكون مي انفيريور او ايكال ا مي ار، اذا كانت مي ار كبر من مي دونك غنمشيو لهاد غنكالكولو في هاد لا بارتي دون سيت بارتي، غنكالكولو في هاد لا بارتي دونك ملي غنكالكولو في هاد لا بارتي كنعرفو ان نفترضو ان خدمنا اف او ديال ليميت الاستيك ب 500 ميجا باسكال، غالبا كنخدمو ب 500 ميجا باسكال. اذا مي ار كتساوي 0.372. اذا كانت مي انفيريور، اذا كانت 0.372 كبر من مي دونك غنجيو لهنا. دونك حنا غنقولو ان في لو بيفو 1 دونك لو بيفو 1 غنحتاجو غير لي زارماتور طوندو. دونك هذيك لي زارماتور طوندو ما نحتاجوش لي كومبريمي، غنحتاجو غير لي طوندو. اول ما نكالكولي لا كونترانت ديال لاسيي اف او، عندنا ليميت الاستيك اف او كتساوي 500 ميجا باسكال، وعندنا هاد الكويفيسيون داسيي اللي كتساوي 1.15 دونك كتساوي عندنا 1.15. دونك غنحسبو الفا، دونك الفا يتيكال 1.25 عامل 1 موان لا راسين ديال 1 موان 2 مي راه عندنا محسوبه، مي راه عندنا محسوبه اللي كنا حاسبينها، هاد مي حاسبينها ها هي عندنا هنا. وغنكالكوليو زد، هاد زد دي كنعرفو شنو هي دي، هي هادي اللي وريتكم هي دي معامل ل 1 موان 0.4 فوا الفا، والفا راه حاسبينها، الفا ديالنا راه حاسبينها. دونك هاد لي زارماتور اللي يكونوا طوندو لو مومون راه حسبناه في الاول، هاد لو مومون راه لقيناه على زد راه هي حاسبينها، دونك فوا لا كونترانت داسي هي اللي حسبناها لنا، هذه هي لا كونترانت داسي اللي حسبنا، هي اف او سور لا سور لا كوفيسيون دو سيكوريتي. غنلقاو لاسي، هاد لاسي اللي غنلقاو هاد لاسي كيكون بالمتر كاري. دونك لو متر كاري باش نحولوه سنتيمتر كاري خاصنا نضربوه في 10 أس 4.
غنضربو في 10 أس 4 وملي غنلقاو بالسنتيمتر كاري. ملي غنلقاو بالسنتيمتر كاري غنمشيو للطابلو دي زاسي دي سيكسيون. من تما غنلقاو شحال خاصنا من سيكسيون واش لي زارماتور وديالاش واش ديال 10 ولا 12. هادشي كله غنشوفوه في التمارين ان شاء الله مقبله ان شاء الله باذن الله. ميرسي دو فوتر اتونسيون. شكرا اصدقائي على المشاهده. اضغطوا على جرس حتى ياتيكم كل جديد. شكرا اصدقائي.